حكاية طلع فيني. يا سميرة خير، هيني قاعد بطلع فيكي. طلع شوف هالكنزة كيف طالعة علي، حلوة؟ اسمع يا أبو كايد، اختار جوابك بتأني، لأنه إذا قلت لها هيك ورجيني لشوف المكاس اللي أعطاك إياه صاحب المحل يا سميرة صغير شوي، يعني بده تزبيط. يا أبو كايد، كأنك زعلان إنه صحتي مليحة شوي وصرت قلي إني سمنانة. طيب يا أبو كايد، أنا زعلانة منك. طولي بالك يا سميرة، أنا ما قلت هيك. أنا رايحة على غرفتي ومش طالعة منها. طولي بالك يا سميرة، مش قصدي أنا. حلو كتير، ممتاز. كأني حاسستها صغيرة شوي، شو رأيك يا أبو كايد؟ والله إنه صاحب هالمحل فهمان، أعطيك الأكياس المناسب. كأني سمنانة شوي، أنت شو شايف يا أبو كايد؟ لا حبيبتي، أبدا أبدا أبدا، أنا اللي سمنان. شوفي كرشي شلون طالع من طبخك الطيب يا حبيبتي. أنا صار لازم أروح على النادي. وين رايح يا حبيبي؟ إما قلت لك رايح على النادي، لازم أروح ألعب رياضة. طيب يا أبو كايد، مع السلامة. أقولكم هذا الكلام المزبوط.